السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يلا دخلنا يومين هادي صورنا ديك البركة عامل شي سنايدقات من ال live ديال بينانس. اييه ال live ديال بينانس، كاين لايفات بينانس وكاين الصناديق الخوت، كاين الظروف الحمراء، كاين ما يدار في بينانس. خاصك انت تخدم على راسك وصافي، حالة ساهلة. هادو جروبات الخوت، شي هادو جروبات كتدخل عليهم وتحط داك ال link ديال الظرف احمر ديالك، ولا تاخذ ظرف احمر تربح منه شي عملات، يعطوك شي عملات اللي كيتزادوا مع الوقت ولا كتحولهم دولار. شتو الخوت، كاين العملات، كاين عملات رخاص الا بغيتو تشريوهم. هنا نهبطوا نمشيو نشوفوا اللايفات. راه هو ظرف احمر تعلم وكسب، غتمشي للانشطه والمكافآت تما كاين الارباح، وغتمشي للاخبار. نمشيو للاخبار، الاخبار غنلقاو اللايفات. هذوك هاد اللايفات مهمين بزاف. هو خوتي بث بينانس، بث مباشر، غنوركو عليه الخوت وغندخلو. كما تشوفوا معايا راه عندي الانترنت شوية ضعيفة، قبلوا علينا الله يجازيكم بخير. ها نتوما خوتي هادو راه لايفات، غادي تورك عليه، غادي تدخل، غتلقى واحد الصندوق راه الفوق كيحسب احمر، كيحسب فيه 200 وكذا وكذا و90. هذا الخوت انا غنرجع لكم باش تشوفوني كيفاش غادي ناخذ الهدية. راه كاينين لايفات اخرين بحال دابا، 1000 transactions happening. شوفوا معايا ضروري كاينين الصناديق. راه هي عاوتاني واحد الصندوق احمر الفوق، ها هو عاوتاني. نشوفوا هنا. المهم اخوتي باش ما نطولش عليكم بزاف، غادي نقطع ونعاود نرجع لكم باش ما نطولوش، حقاش الصندوق فيه 200 وكذا. كاين الصناديق اللي كتلقى فيهم دقيقة، كاين الصناديق اللي كتلقى باقا دقيقة، كاين اللي كتلقى باقا 2 دقائق. نتوما كما كتشوفوا معايا الخوت انا غنخرج من هنا. المهم هادو كلهم لايفات، ها هما الصناديق كما كتشوفوا معايا هنا، كريبتو سيتي. وهادوك اللي لتحت اللي في التعاليق الخوت، هادوك كاملين ظروف حمراء وكلهم فيهم الارباح. غتاخذ ظرف احمر، 2 ظروف احمراء، 3 4، شحال ما قديتي تخدم عليه كتخدم عليه وتاخذو. ها هو انا درت ليه متابعه باش ناخذ الصندوق الخوت. ضروري دير ليه متابعه وعاد غتطلع لك الهدية. غتوريك على الصندوق، دير ليه متابعه، يولي بداك الشكل كيحسب 9 8 7 6 بلا ما تقرد البال، حيت هما غيطلعوا لك الهدية في البلاصة. ها هي اخوتي كما كتشوفوا انت فائز، افتح. انتم اخوتي نفتحوا هذه. هما عطاونا العملات، عطاونا FDUSD مزيانه. غتبقى تطلع عاوتاني، غتلقى الصناديق موجودين. خاصك غتخدم على راسك غتلقى الصناديق. المهم اخوتي راه غنحط لكم الروابط كاملة ديال الروابط ديال نحط لكم الرابط ونحط لكم رمز الاحاله، ومرحبا بكم. ملي غيطلبوك داك الرمز ديرو باش انت تربح 50 دولار وانا نربح 50 دولار، نتعاونوا مع بعضياتنا الخوت. وغنحط لكم حتى الرابط ديال تيليجرام، اللي بغى يدخل راه كاينه واحد اللعبة تما كما كتشوفوا معايا خوت. راه كاينه واحد اللعبة عاوتاني في تيليجرام دارتها بينانس كتربح منها نقاط. المهم اخوتي ما نطولش عليكم بزاف، في امان الله وحفظه. راه كاين بزاف ديال الميزات الخوت، انسان بغى يخدم على راسو يعني كتضيع الوقت في بلاصة اخرى. راه هما كتشوفوا كما كتشوفوا معايا لتحت هذوك التعاليق كلهم فيهم هذوك. انا غنمشي اخوتي غننسخ غنوريكم باش تشوفوا داكشي، بلاتي مبغاش يتنسخ ليا. ها هو نسخ واحد الظرف احمر، شتي ها هو وركت عليه عطاوني نسخ. هادي مالها هادي، نسخ صاحبي تنسخ. ويلي ويلي العصاب. ها هو عاد نسخو ليا، تم النسخ. نديرو تاكيد نخرجو وغنمشيو للظروف الحمراء. اللي بغى يتعلم وخا من 0 درهم ما عندك والو، غير دير تحقيق الهوية ودخل وتوكل على الله. دخلنا للظرف احمر كما كتشوفوا، غادي نطالب به، غادي نعطيونا الظرف احمر. لقولة الله كبار الخوت. كما كتشوفوا احصل على 25 دولار من مهمة مشاركة الظروف. شتي؟ ها نتوما الخوت، ملي تاخذ ظرف احمر حتى انت عطي لشي واحد ظرف احمر باش تحسب لك مهمة ويعطيوك فيها فلوس. يلا اخوتي، في امان الله وحفظه، خليكم هاد الساعة، ساعة اخرى، واللي ما فهمش شي حاجة خلي لي تعليق نعاود ندير لكم فيديو. مرحبا.